بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وبارك وسلم. ما مفهوم التقليد ولماذا نقلد أحد الأئمة الأربعة؟ من كلام الشيخ المفتي سيد أحمد البالنبري رحمه الله، وهو مؤلف عشرات الكتب، وكان شيخ الحديث بالجامعة الفذة دار العلوم ديوبند بهند. نسأل كثيرا عن هذا السؤال: لماذا نقلد الأئمة الأربعة أو أحدهم، مع أنه عندنا القرآن وأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم؟ فلماذا لا نقلد القرآن والأحاديث؟ فعلينا أن نتبع القرآن والحديث فقط. ما هي حاجة تقليد الأئمة؟ فأريد أن أجيب اليوم عن هذا السؤال. فالجواب أن جميع المسلمين عملهم بالقرآن والحديث والمسائل المطلقة، أي المصرحة في القرآن والحديث 80%. لا نقلد أحدا في هذا القدر من المسائل، والبقية 20% ما لنا بد من التقليد، أي التقليد ضروري في هذا القدر، وليس لنا خيار سوى التقليد. أنا أخبركم بهذه المسائل التي قدروها 20%، فتفكروا في هذا، أنه ماذا لنا سوى التقليد؟ وهذا القدر ينحصر في 3 درجات أو في 3 أقسام. أما 80% من المسائل لا نقلد فيها أحدا، نعمل بها كما ذكرت في القرآن والأحاديث. هذا خطأ بأننا نقلد الأئمة 100%، هذا خطأ. وما هي الأقسام الثلاثة التي نقلد فيها الأئمة؟ فهي تتعلق بالنصوص، نصوص القرآن والحديث، وهذه النصوص لا تتعين بالزمن. ففي مثل هذا أي النصوص مقدم وأيها مؤخر؟ إذا علم التقديم والتأخير فالنص المقدم لا يعمل به، ويعمل بالمؤخر، ولكن ليس هنا التعيين بالتأخير. فكيف نحل هذا التعارض؟ مثلا ساعي البريد هو يفتش ويرى أن هذه الرسائل لمنطقة كذا، وهذه لكذا، وهذه لكذا، ولكن في هذه النصوص المتعارضة من يعين محل هذه النصوص والتواريخ؟ وهذا ليس في وسعنا، وأحيانا يكون الخلاف في مثل هذه النصوص كذلك. وإن لم يكن الخلاف فلا بأس. مثلا قال النبي صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها فإنها تزهد في الدنيا وترغب في الآخرة، أي القلب يميل إلى الآخرة ويزهد في الدنيا بزيارة القبور، فهذه فائدة زيارة القبور. وما كنت نهيتكم انتهى ذلك النهي. فهذه المسألة متفق عليها بين الأئمة، وكل ذكي في العالم يقول إن النهي كان من قبل فنسخ، وحكم الزيارة ناسخ أي مؤخر فيعمل به. فأحيانا يشير النص صراحة أي الأمرين مقدم وأيهما مؤخر. مثال آخر: هناك حديث فكأنه من أصح الروايات أنك إن مسست ما مسته النار، مثلا أكلت أو شربت أو توضأت بالماء الحار أو اغتسلت به، فإن كنت متوضئا من قبل انتقض وضوءك. فكيف يمكن التوضؤ بالماء الحار؟ ولكن عن جابر رضي الله عنه قال: كان آخر الأمرين من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء مما مسته النار.
فعين جابر رضي الله عنه أن الوضوء مما مسه النار كان من قبل ثم نسخ، فوضح الصحابي رضي الله عنه. وأحيانا تكون النصوص متعارضة ولا تعين بالتاريخ، فهذه مشكلة. وهذا النسخ كان في القرآن كذلك. ثم ما عدد الآيات المنسوخة؟ عند البعض 500 وعند البعض 20 وعند البعض 5 فقط. وأما النسخ في الأحاديث ففي الأحاديث كذلك، فالأحاديث المنسوخة موجودة في الكتب الجيدة بل في صحيح البخاري ومسلم. فالأحاديث التي كانت في الزمن الابتدائي ثم نسخت هي ما زالت موجودة في الكتب، فإن كانت القرينة تدل على التقديم والتأخير فنحن نعمل بالنص المؤخر، وقد أخبرتكم الأمثلة. وإن لم تكن القرينة فإليكم مثالا. مثلا 7 أحاديث في درجة الصحيح بل الأصح، ومنها 2 أو 3 في صحيح البخاري، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه 3 أو 4 في الصلاة عندما كان يكبر، كان يرفع يديه. ففي هذه الأحاديث وهي صحيحة، ومنها في صحيح البخاري كذلك، ولكن هناك 5 أحاديث ليست مثل هذه 7 في الوزن، أي باعتبار الصحة والضعف، ولكنها قابلة للاستدلال، يمكن الاستدلال بها. فهذه 5 تدل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه في البداية، كان يرفع مع كل تكبيرة، ثم نسخ هذا فلم يبقى الرفع في داخل الصلاة. فعند تكبيرة الإحرام فهذا عند الحد بل قبل الشروع في الصلاة. فهذه 5 تدل على عدم الرفع، و7 تدل على الرفع، وهي في أعلى مراتب الصحة. وأما 5 فليست في تلك المرتبة، ولكنها قابلة للاستدلال. الآن تفكروا يا إخوان أن كلا الأمرين لن يمكن أن يقع في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم معا، بأنه كان يرفع ولم يكن يرفع في آن واحد، هذا لا يمكن. فلا بد أن نسلم أن أحد الأمرين مقدم والآخر مؤخر، وأيهما مقدم وأيهما مؤخر لا نعرف، وليس هناك قرينة ظاهرة، ولا بد من تعيين المقدم، والمقدم لا يعمل به والمؤخر يعمل به. ثم جاءت نوبة المجتهدين، الإمام أبو حنيفة رحمه الله والإمام مالك رحمه الله. هذان الإمامان الأعظمان، الإمام أبو حنيفة وهو إمام جميع فقهاء العراق، والإمام مالك رحمه الله وهو أستاذ جميع فقهاء الحجاز. الإمام الشافعي رحمه الله هو تلميذ إمام مالك رحمه الله، والإمام أحمد بن حنبل وهو تلميذ الإمام الشافعي رحمه الله. فمن فقهاء الحجاز الإمام الأعظم هو الإمام مالك رحمه الله، ومن فقهاء العراق الإمام الأعظم هو الإمام أبو حنيفة. فعين أي هذان الإمامان أن الرفع كان في البداية ثم نسخ، ونعمل بآخر الأمرين، لذا قال إنه ليس الرفع في الصلاة. فكيف قرر هذا الأمر؟ أنهم رأوا أن أبا بكر رضي الله عنه صلى بالمسلمين في حياة النبي صلى الله عليه وسلم 17 صلاة، وقد ثبت أن أبا بكر رضي الله عنه لم يرفع يديه، ثم كان على مصلاه في خلافته 2 ولم يرفع يديه. هكذا عمر رضي الله عنه
كان إماما بالمسلمين 10 سنين، وعثمان رضي الله عنه 12 سنة ولم يرفع يديه، وكان علي رضي الله عنه صلى بالمسلمين 5 سنين فلم يرفع يديه. فهذان الإمامان الأعظمان قررا أن الخلفاء الأربعة ليس لهم أن يغيروا آخر ما كان من أمر النبي صلى الله عليه وسلم فورما قاموا على مصلاه. هذا محال عقلا، فلا بد أن نسلم أن الرفع كان في البداية ثم انتقص شيئا فشيئا حتى صار إلى 3 أو 4 ثم انتهى البتة. عمل الخلفاء الأربعة رضي الله عنهم يدل على أن الرفع كان في البداية ثم نسخ. ثم جاء الإمامان الآخران أي الإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، فهم كأنهما وزنا، أي باعتبار الصحة والضعف. فالأحاديث التي تدل على الرفع أصح ما في الباب، ومنها 2 في صحيح البخاري، فباعتبار الصحة والضعف أحاديث الرفع راجحة. وإحدى طرق الترجيح عند الفقهاء رحمهم الله أنهم يأخذون أصح ما في الباب يأخذون به ويتركون غيره، كما أنه إذا اجتمع في مسألة الصحيح والضعيف نأخذ بالصحيح ونترك الضعيف. فهكذا إذا كان في درجة الصحة ولكن أحدهما كيلوا مثلا والآخر نصف كيلو فنترك النصف ونأخذ بالكيلو. هذا كذلك معيار القرار عند الفقهاء. قال الإمام الشافعي رحمه الله: الرفع زينة الصلاة، كما أن الفتاة لا تزين عندما تكون صبية، بل يجمع لها الحلى ثم تحلى بها شيئا فشيئا. وهكذا لم يكن الرفع في البداية ثم حلي بها الصلوات بالرفع، فهذان الإمامان قررا هكذا، والعقل يقول هذا كذلك صحيح. وما قرره الإمامان الأعظمان العقل يسلمه كذلك. فمثل هذه المواضع ماذا نفعل نحن أنا وأنت؟ فليس لنا سوى التقليد، أن نقلد من اعتبرناه إماما لنا وقدوة لنا. فكيفما حل ذلك الإمام هذا التعارض علينا أن نعمل به، فليس لي ولكم سوى أن نستسلم لأولئك الفقهاء رحمهم الله.